صباح النور، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم كاملين تكونوا على خير وبخير بصحة وجيده ان شاء الله الرحمن الرحيم. يا وعواشركم مبروكه، دخل علينا ربي بالصحة والسلامة والعافية وطول العمر وكل ما كنتمناو ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم انا اليوم كيف ما كنت وعدتكم شحال هذه قلت لكم انه كاين بزاف ديال الناس اللي كيدخلوا عندي كيسقسيوني كيفاش كنسافر، كيفاش كن organiser ال voyage ديالي، كيفاش كنعمل، شنو les étapes، المهم المراحل اللي كنعمل كاملين. هنايا جيت نعاود لكم ونوريكم كيفاش، puisque انايا ماشية مسافرة لتركيا، يعني نوريكم كيفاش عملت المراحل كاملة ابتداء من الطائرة، من الفندق، من الرحلات، كلشي كلشي كلشي. و en même temps ملي غنمشيو ان شاء الله لتما غادي نوريكم الرحلات اللي كنعمل وكيفاش نعمل وكيفاش تمشيو وكيفاش تجيو وشنو تعملوا كامل. المهم انا في هذا الفيديو هذا باش ما نطولش عليكم المقدمة، انا هنايا غادي ندخل مباشرة غنبدا نوريكم كيفاش بديت الحجز، يعني الحجز من ابتداء من الطائرة، وحيت normal كنبداو بالطائرة من موراها الفندق، عاد كنبداو نفتشوا على الرحلات اللي كيكونوا داخل اسطنبول وخارج اسطنبول، يعني اللي كيبغي يعمل اي حاجة. انا غنوريكم مراحل كاملة اللي عملت ان شاء الله الرحمن الرحيم، وهانتم معايا let's go. هنايا غادي نبداو باننا غندخلوا لجوجل وغادي نفتشوا على كيفاش غادي احسن vol وارخص vol اللي كاين من طنجه، لان حنايا خاصنا يكون قريب، ما خصناش ديك التكرفيصه حتى كازا، يعني عملنا يعني vol pas cher من طنجه لاسطنبول. هنايا كندخلوا لجوجل، يعني recherche عادية. هنا كندخلوا لدوك les comparateurs، واحد les sites كيكونوا كي comparer يو les vols وكيعطيوك les compagnies aériennes باش كتقدر تعرف شنو هما اللي ارخص. هنايا دخلت لهاد ال site هذا، هاد الموقع، يعني كنعمل هنايا، يعني انا شوف انا déjà réserv يت، يعني كلشي ساليتو، يعني انا نعمل لكم غير كيفاش عملت، لان انا ساليت كلشي، réserv يت الطياره، réserv يت l'hôtel، réserv يت les attractions كاملين، يعني كلشي عملته. هنايا بدينا كنفتشو، المهم بديت كنفتش كنجبر ان اغلبية كاين هنايا من طنجه كاينه هذا la RAM، يعني الشركة المغربية يعني ديال الطيران. هنايا بحق الاثمنه غالية، كاين الى اللي عنده الفيزا يقدر يعملها مع Ryanair، يعني يمشي لاوروبا ومن اوروبا يعني يعمل par escale. انايا عندي الفيزا ولكن الناس اللي ماشيين معنا ما معايا ما معاهمش الفيزا، يعني ما يمكنش نعملوا هذاك l'escale، وضيق حتى ما نقدرش نعمل لهم لان الناس كبار في السن، ما نقدرش نعمل لهم هذاك هذا. المهم هنايا اختاريت انه ناخذ هاد la compagnie هذه ديال العربية، العربية عندها الاثمنه raisonnables، غير هو بالنسبة للامتعه عندهم واحد ثلاث مهم علينا، ولكن مشينا مع ديك الشيء ما عندنا ما نعملو، الاختيار هو هذاك. هنايا ملي كتدخلوا العربية كتعملوا des dates اللي كيخصكم نتوما، وكتبقاو داخل. ملي كتدخلوا كتبداو تشوفوا كتفتشوا، هما بحال دابا هنايا كتعطيك التفاصيل، كتبدا في الاول كت désigner التاريخ ديال الذهاب والاياب دائما. هنايا عملنا حيت كانت عندنا غير ذهاب غنعملوا ذهاب واياب، لان حيت في المطار كيطلبوا لكم ال billet، parfois كيطلبوا ال billet ديال العودة، وخصوصا الشباب ملي كيشوفوا عائلة ما كيكونش مشكل. هنايا حددت بعض التواريخ اللي عملتهم غير هيدا vague، واختاريت جوج ديال الناس، ما عملتش العدد اللي حنايا كتختاروا دائما جوج الناس. هنايا كتجبر انه لا يوجد، ولكن ممكن انك تفتش، يعني غتبقى تفتش، يعني كيعطيك هنا بزاف الاختيارات ديال الايامات، كتقدر انت ماشي وانت كتمشي على الايامات وكت aligner هم مع الارخص، يعني غير هو كيكون دائما في ظرف ديال اسبوع، يعني مشيتي السبت كتجي السبت، مشيتي الاثنين كتجي الاثنين، مشيتي الجمعة كتجي الجمعة، هذا ما كان صافي. هنايا كتبقى تختار، كتدخل المسائل ديالك كاملة. هنا كتشوف ها هما. انا فحال دابا انا عملت انني مشيت في الاول ما قطعتش ال bagage، بالحق في الرجوع خديت ال voyage بال bagage، لان ملي كنكونوا ماشيين حنا خصنا نمشيو نعملوا التبضع، و même temps نتوما عارفين تركيا ما يمكنش نمشيو لتركيا وما نشريوشي، يعني كنبقاو ماشيين وحنا كنعملوا فحال هاد التفاصيل هادي. المهم هذا هو الفيديو ديال كيفاش خدينا الطائره. هنا غادي نمشيو مورا ما سالينا الحجز ديال الطائره، هنا غادي نمشيو للحجز ديال الفندق. غادي ندخلوا، انا كنعتمد بزاف على ال Booking، بحق كاينين بزاف ديال شنو مسمين ديال les sites اللي كتقدر تهدف فيهم. انايا كنرتاح ن Booking وكنجبر فيه parfois، كنجبر انه ما كاينش، كيكونوا وجهات يعني في مواقع اقل ثمن، ولكن انا tellement التعامل ديالي مع Booking، يعني سنين وانا كنتعامل مع Booking، يعني صافي بقيت معاهم زعما كنثق فيه. المهم انا هنايا غادي نوريكم كيفاش. هنايا كتدخلوا مثلا كتعملوا اسطنبول، الوجهة ديالكم طبعا نعملوا بحال هيدا، غادي نعملوا مثلا. المهم حيت انا déjà réservé، يعني انا غنعطيكم غير مثال بحال هيدا، وغادي نعملو البحث هيدا. هنايا هذا كنبداو نفتشو على شنو عملنا، شنو هما اللي خاصنا نعملو، شنو هذا. هنا سبحان الله العظيم دخل لي هذا الاوتيل، هذا هو اللي réservé ت انايا الاقامة ديالي، ولكن يعني في واحد la période اخرى جاني هنايا ارخص، ما عرفتش علاش. المهم ما علينا، لان هو كان ب 5500 وهذا، لان فعلا هذاك هو الثمن اللي réservé ت به. غير هنايا حنايا كنا ثلاث اشخاص، هنايا غير شخصين. يعني هنايا كندخلوا كنشوفوا كنبداو نختاروا. كتقدروا تعملوا هنايا التصفية، يعني هنايا تقدروا تختاروا. انا كنختار دائما فيه شامل الافطار، كنختار بين 3 نجوم و4 نجوم، وكنختار فنادق لان ما كنحمل انايا الديور. هيدا، وكنختاروا التقييم دائما ديال الناس اللي مشاو قبل منا باش كان هذا. بالنسبة للحي انا هنايا كنختار دائما السلطان احمد، يعني كيعجبني نكون في الوسط ديالي، يعني قريبه، يعني باش ما كنبقاش نضيع الوقت في المركوب. و surtout انه في ديك السلطان احمد يعني كاين بزاف ديال المسائل. هنايا غنعمل حتى فاتح، لانه وهنا غنعملو وسط اسطنبول باش يعطيني اختيارات بزاف. ما كيعجبنيش تقسيم، ما كيعجبنيش كاديكاي، ما كيعجبونيش هاد المناطق هادو، كيعجبوني هاد المناطق بثلاثة، يعني تما كنبقى نفتش هنايا. لان شنو كاين مثلا هنا في سلطان احمد او الفاتح، هنا كيكونوا ديك الشيء اللي خاصنا نشوفوه في تركيا كامل، يعني الجامع الازرق، ايا صوفيا، توبكابي، ديك السوق المصري، ال Grand Bazar، داك السوق ديال محمود باشا، la citerne basilique كذلك. يعني تقدر تهبط على رجليك توصل حتى لاكسراي، يعني كاين بزاف الشيء على رجليك. كتقدر تمشي حتى لبيازيد، يعني كتبقى داك le centre كامل كتقدر تعملو على رجليك، en même temps فيه ما يدار وفيه ما يتشاف. هنايا كنبداو نعملو هيدا وكيعطينا الاختيارات، ها هما. هنايا كتبقى تختار. ودائما واحد النصيحة، دائما نصيحة نصيحة نصيحة، بقاو تركزوا ليا على هذه البعد 300 المترو، هنا 350. دائما ركزوا لي على هذا المركز هذا، دائما البعد عن المركز باش كتكونوا دائما قرابين بزاف. هذا الاوتيل هذا كنت فيه حتى هو، مشيت له واحد الوقيته. وحنا هيدا كنبداو ماشيين، حنا هيدا كنبداو ماشيين كنبداو ماشيين كنبداو ماشيين حتى كنجبروا الضله ديالنا. بالنسبة لهنايا تقدروا تبداو بالترتيب، وهنايا تبداو بالافضل السعر الاقل اولا، يعني باش كتشوفوا على حسب ال budget ديالكم. المهم انا كنعمل لكم كيفاش انا كنفتش وانتم كتعرفوا. بحال دابا هنايا هذا واخا هو افضل سعر، ولكن تشوفوا راه 1 كيلومتر يعني بعيد، يعني خاصنا نزيدو نفتشوا حتى نجبروا. هنايا تشوف هنايا 2 كيلومتر، هنايا 0.5 يعني نص كيلومتر، 500 متر، يعني وكنبقاو ماشيين هيدا حتى كنفتشوا. هذا بالنسبة للاوتيل. وهنايا غادي نقول لكم غادي ننتقلوا اننا نجمعوا الماليطه ديالنا. قلت لكم غادي نمشيو نجمعوا الماليطه، ولكن حنا ما غاديش نجمعوا الماليطه. هنايا غادي نشوفوا هنايا الرحلات اللي نقدروا نعملوا داخل وخارج اسطنبول. هنا دخلت الانستغرام عادي كنفتش، عملت واحد رحله مثلا، عملت رحله شيلا اغوا بحال اللي شفتوني عملت، وبديت كنفتش على الناس اللي كيعرضوا الخدمات ديالهم اللي من تركيا. دائما خصكم دائما تردوا البال وتشوفوا وتحددوا وتشوفوا لي كتدخلوا دائما. ملي كتاخذوا بحال دابا انا اخترت هذا، كتدخلوا هذا جاني هو ارخصهم، كتدخلوا، ولكن ملي تدخلوا تشوف خاصك تبقى تدخل دائما les commentaires، تقرا les commentaires شنو كيقولوا عليهم الناس باش كتعرف واش هما نصابه. لان كيف ما كتعرفوا تركيا عامرة بالنصابه، عامرة بزاف بالنصابه. يعني خصكم تشوفوا les commentaires وتعرفوا شنو كيقولوا الناس على هذه الوكالة هذه. يعني au lieu اننا نمشيو وناخذوا الوكالة من هنا، نخلصوا كلشي هنايا وكنبداو نخلصوا الوكالة هنايا في المغرب، و en même temps كيعطيوهم ال commission ديالهم في تركيا، كيحولون على تركيا. alors حنايا كنختصروا الموضوع وكنمشيو مباشرة لتركيا. هنايا رانا كنت اخترت هذا وتواصلت معاه على الرحلة ديالي، ها هما هي هذه، راه كنت تواصلت معاه، سقسيتو على انه يعمل لنا النقل من المطار للفندق، وعطاني رحلات هما الاثمنه جد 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 مشجعه بزاف صراحة الله، رخيصة بزاف، حيت كانت ما عرفتش، حيت يمكن la période واخا هي في مارس ولكن ما عرفتش. المهم الاثمنه كانوا زعما الصراحة مشجعين جدا جدا جدا. اخترنا معاه بزاف ديال الرحلات وغادي نشوفوا واش غادي نقدروا نعملوهم كاملين او غيتبدل البرنامج. المهم اللي حنا متاكدين هو اننا ها هو هنايا كنت كنقول له شنو غادي نعمل، ها هي la conversation اللي كانت عندي معاه كاملة، وكنت انا اللي وصل النهار، انا وريت لكم كيفاش عملت حتى عاودت هذا ال voyage كامل. وصل النهار الموعود، انا جمعت هنايا، كنت déjà عندي هذه، ها هي راها spéciale ديال الطائره، عملت فيها المسائل ديالي، شامبوان، الخال ديالي، ايما الكريم، المهم ها هما كلشي. وهنايا l'écran total ديالي، عملت هنايا المسائل ديالي، ما ديتش بزاف، ديتش بزاف نهائيا، ديت حد ود حريقة الراس. هنايا عملت les cotons-tiges مع دوك les cotons disques، ديت غير واحد اللبسه، الدواء كنشرب مغنيزيوم، خلاص كريمة هذه بحق reste à savoir واش يشبروها لي ولا لا. وهنايا عندي المشطه ديالي و la brosse à dents والمسائل ديالي، بيجاما وواحد اللبسه، لان انا ما غاديش نلبس بزاف، ما غاديش حوايج بزاف. صافي هذا ما كان. غادي نزلوا هاد المسائل هذه كاملة هيدا. طبعا les chargeurs غادي نديهم لانه ضروريين ومؤكدين باش نشارجي باش نصور لكم. ايوا وغندي معايا كريمة اليدين لان تما برودة، هذه ما عمراشي بزاف، يعني حتى لا زولوها لي ما كاينش مشكل، لان ملي كتكون برودة كتعرفوا اليدين كيبداو يتكشبروا كيتشرقنوا. شنو قلت هذيك الهضرة الكلمة. صافي هذا ما كان. هذا ال sac غادي نديه، ما بقاش مزيان لان تشوف بدا كيتقشر لي، بحق غادي نديه وتما غادي نسمح فيه باش نشري sac اخر. يلا المهم ها انتم معايا، يلا let's go، مشيو معنا المطار. وهنا وصلنا كيف ما قلت لكم عندنا الطائرة مع 5 د العشية ان شاء الله الرحمن الرحيم. دابا هذه 2:30، قلنا غادي نجيو، واخا عملت l'enregistrement عملتو par زعما في الانترنت، ولكن كنسحبوا الورقة ديال l'embarquement كنسحبوها هنايا من هذا. المهم انا كنقول لكم التفاصيل كاملة كيفاش كنمشيو وكيفاش كنجيو، باش اللي بغى يعمل، اللي بغى يجي سفر يمشي لتركيا، يعني بلا ما يحتاج شي حاجة الوكالة او شي وسيط، كتجي القضية سهلة. يلا ها انتم معايا، صافي غادي نمشيو. ايوا غادي نوصل لهذا الفيديو، غادي نعمل لكم فيه غير هاد المسائل هادي، وكيف غادي وغنوصل غادي نوريكم كيفاش استقبلنا السيد اللي عملت معاه وكلشي، غنعطيكم التفاصيل تفاصيل تفاصيل كاملة. يلا مع السلامة، جي مع السلامة بلاتي، وبقاو شي حاجة ساعات كنعاود نرجعوا. الطائرة ديالنا هاي جات، ونطلقوا على بركة الله. ايوا هنايا غادي نطلعوا دابا في هاد الساعة هادي، الله يدينا على خير، غادي نمشيو بحالنا دابا في هاد الساعة. حنا دابا في هاد الساعة هادي طرنا، الله يوصلنا على خير. حنا باقيين حنا دابا فوق طنجه ان شاء الله الرحمن الرحيم. ايوا هذا اللي انتحيت الملعب الكبير هو. وهنايا وصلنا الحمد لله على السلامة ديالنا، وصلنا لاسطنبول. دابا حنايا غنهبطو غناتيريو، خليتوها معايا باش نوريكم كيفاش عملنا وشكون غادي يوصلنا وكيفاش غنعمل لكم التفاصيل، نعطيكم التفاصيل détail بال détail باش تعرفوا كيفاش تقدروا تجيو لاسطنبول بلا ما تتكلوا على شي واحد اخر. هنايا احنا كنزلوا. هنايا وصلنا الحمد لله. لقد هبطنا بسلامة الله، البقاء في مقاعدكم مع ثلاث أحزمة. إنه ممر السعادة يا سادة، وصلنا بحمد الله ورعايته إن شاء الله، الله يكمل علينا بالخير. هنايا غادي نخرجوا باش نتلاقاو مع السيد اللي عملت معاه هذه. غنزيدكم هذه القضية، شفت واحد l'agence هنايا في تركيا، حيت puisque حنا هنا وصلنا دابا 11:30 الليل ديالهم، يعني ما يمكنش حنايا عاد نمشيو فشي حاجة فشي تاكسي ولا داك، يعني باش نتقام علينا شوية ناقصه. شفت واحد l'agence اللي غنعمل معاهم، اللي غيجيو مورانا، وانا غادي ساعات كنصور لكم نوريكم التصويره غادي تشوفوها ديال اللي غادي يستناني. عطاني واحد الكود انني غادي يتسناني هو بواحد اللافته، وغادي نجبرو التاكسي كيتسنانا، يعني transport اللي هما عاملين لينا. هانتوما غادي تشوفوا. حنا غادي نخرجوا ونشوفوا فين هو. المهم هانتوما معايا باش تشوفوا فين هو. كتخرجوا كتجيبوا هنايا التاكسيات. حنا غادي نمشيو، قال لي غادي نمشيو لشهر واحد الموقع 13 راه هو، غادي نشوفوا تما. هادو ها هما هاد الارقام 11 12، هو قال لي 13، نمشيو نشوفوا 13. هنايا راه كاين زعما les moyens transport كاملين، بحيث كاين حتى المترو هنايا، ولكن حنايا هنا puisque وصلنا في الليل ما غنقدروش نمشيو في المترو دابا. غادي نشوفوا هاد التاكسي، هاد ال transport اللي جانا، انا غادي نفتش عليه دابا. جينا عطانا ها هي هذه اللي هنايا، كيكونوا بزاف ها نتوما الناس اللي عندهم les agences وبالارقام. هنايا ها هما كتشوفوا هاد الكيران، هذا هافا بوس، هادو هما اللي كيديو اغلبية كيكونوا في تقسيم، يعني كيمشيو حتى والثمن ديالهم حتى هو ناقص، ها هو يعني غير حنايا puisque الاوتيل ديالنا ما كاينش تقسيم، كاين في سلطان احمد، هذاك الشيء حنا ما بغيناش ناخذوا هاد هافاس، بغينا نمشيو direct اللي لينا déjà باقا تبعنا تقريبا واحد ساعة ونص ديال الطريق من المطار حتى شي مسمي حتى الاوتيل. Transport ها هو، ها هو جبرناه، ها هو غادي نطلعوا. السلام عليكم. هيدا الله. وهنايا حنا بعد التعب، هنايا دابا ماشي، ها هو الشوفير من مورايا، حنا شابين الطريق وحنا ماشي، هو تا هو خدام GPS. هنا هاد المطار ديال صبيحة تا هو بعيد، ولكن دابا رجعوا نفس المسافة بين بحال مطار صبيحة وسط اسطنبول، بحال مطار اسطنبول وسط اسطنبول، يعني تقريبا نفس المسافة ونفس التوقيت. تقريبا انا غنقول لكم شي ساعة ونص هيدا هذا. وبالنسبة لهاد الوكالة هذه اللي اتصلت بها عملت معنا 35 اورو التوصيله من باب المطار حتى الباب ديال الاوتيل، يعني ال max ديالها يعني غير 35 اورو يكونوا اربعة ديال الناس، اربعة الاشخاص. دابا حنايا puisque غير ثلاثة كتجينا شي 12 ونص الاورو الواحد ولا شي حاجة بحال هيدا، يعني ما فيهاش تعب، ما فيها حتى شي حاجة، لان الانسان ملي كيكون ماجي من الطائرة وماجي من بلادو هذا يعني il vaut mieux انه يوصل يرتاح، يعني ما يرهقش راسو. Surtout غدا عندنا programme trop chargé، غدا غنديكم معايا واحد الرحلة غنعملوها sur le champ، يعني غنبداو بها puisque الحد، يعني قلنا نبروفيتيو من نهار الحد. دابا غادي نمشيو وحين غنوصلوا غادي نوريكم الاوتيل وغادي نوريكم شحال شبرتو وتشوفوا كيفاش هو، وغتشوفوا يعني غادي نعملوا la comparaison بين الثمن وهذا، و en même temps غدا غادي نوريكم، ما غنقطعش الفيديو، غنخليكم حتى لغد ليه باش يبقى الفيديو كامل على كيفاش وصلنا، كيفاش قطعت الكارت الاوتيل، كيفاش قطعت الطائرة، كيفاش جينا المطار، كيفاش خلصنا كلشي. المهم غنعمل لكم هذا يعني غير ال transport، يعني كيفاش من المغرب الى غاية اسطنبول حتى دخلنا للاوتيل، والاوتيل كيفاش هو يعني la chambre. En même temps غادي نعمل لكم الفطور باش تشوفوا كيفاش هو، يعني كتعملوا la valeur ديال le prix مع الاوتيل. المهم خليكم معايا حتى نوصلوا وغادي نوريكم الاوتيل. ها هو وصلت للاوتيل، وهذا اولمبيك هوتيل، وغادي ندخلو وهنايا يا بسم الله. La réception ديال الاوتيل، وهنايا هاي انا وهنايا غادي نطلع في الاسانسير. هنايا ندخلو نطلعو الثالثة. تشوفوا. انا بيدي ما عمري ما شفت هذا الاوتيل، يعني la première fois. انا عمري ما كنجي لنفس الاوتيل، دائما كنبدلو باش كنتسمى بدلت الحطه. هذا بالحق دائما كناخذ في السلطان احمد. دابا انا غادي نشوف la chambre كيفاش هي. Oups. ثم هنا 311. هنا ها هي la chambre ديالنا، ها هي 311. سي غادي نعمل هيدا، ها هي la chambre، ها هي. نزلنا الموالطه ديالنا. هنايا تشوفوا الحمام، هاي الحمام مزيون جميل جميل جميل، هادشي مزيون. ايوا هذا ما كان. غدا الصباح ان شاء الله عندنا الفطور مع 8، قلنا من 8 ل 10، والرحلة اللي عندنا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي تكون عندنا مع 8:30. ها هي الاطلاله، في الصباح غتكون الاطلاله احسن. هذا بوسفور. يلا تصبحوا على خير، نكملوا الفيديو تاع الصباح مع الفطور ونقول لكم سلامه في هذا الفيديو هذا. يلا au revoir، bye bye، غدا ان شاء الله نتلاقاو في الصباح. صباح النور، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم كاملين تكونوا على خير وبخير. اليوم كيف ما وعدتكم انني غادي نوض اليوم نعمل لكم تشوفوا البوفي ديال الاوتيل. ايوا حنا طالعين في الطبقة 4، انا هبطت لتحت، دابا حنايا غنطلعوا الطبقة الفوق حيت عندهم قالوا المنظر، حنا باش نشوفوا المنظر كيفاش عامل. طالعين الطبقة هذه كنطلعوا لها على رجلينا. باش نقدروا نعرفوا كلشي. نتوما معايا تشوفوا هادي كنرفد. شوفوا الباذنجان، انا راه من عشاق الباذنجان واخا على الصباح ناكلو شي شلاضه هادشي، ناخدو شي جوج هاد باقي ما نزيدش شحال من حاجة كتشوف. هذه الزبدة، هيدا غندير واحد العسيله ملك. ناخدو واحد البيضة هيدا، بلاتي نديرو هيدا، وهنايا هاد السالتيتشاس. ايوا هنايا غادي نقول لكم الى اللقاء في هذا الفيديو هذا، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله الرحمن الرحيم باش نكمل لكم الرحلة اللي غادي نعملو ان شاء الله اليوم. انا غنقطع معكم دابا وغادي نبدا معكم فيديو اخر ديال الرحلة ديال اليوم الاول في اسطنبول. شوفوا واحد المنظر.